غنهبطو على النقاص. دابا عندنا خصني ضروري نمشي نجيب العسل باش غندهنو وعاد ندخلو من الفران عاوتاني. صافي نسيت العسل ما جبتهاش. ونعرضو دابا كيمون. باش نغلقو عليها نضربها في الفران. نضربها في الفران طيب عليها خاطره. صافي ودابا الملحة. راه الملحة هي اللي دير. عرفتي انا كيعجبني نعدل الزيت في الوسط. باقي الزيت. مشيت كنفرقو المشماشه على جوج وكنعمرها باللوز. ما كتجيش كاينه وريده. دابا الشوط المشماشه وحيد. دابا ندوز الشوط تحلي فاطمة ندير بها العسل. بسم الله. حيت ضروري خصنا نبسطوها هيدا الرمسه. صافي غير البيضة. واش كنتو كيبان وقيلا حبيبي الله يهود بالما ودوا على رجليهم. سير تشوف سير تشوف. شوفهم يا بنتي باقي غطوني. شنو هاد الغوت؟ شي واحد عنده العيال. سمعتها. دابا كندهنهم بالعسل. شوف هاد التحميره جات فيهم هاد القرميله. المهم الحبايب ديالي كما كتشوفوا دابا جبرت ماما جات. انا صراحة في الفرن حتى جاو. ودابا خدامه كنقطع التريد كما كتشوفوا لويتو كنقطعو غير بالموس. كاين اللي كيبغي يقطعو بالمقاس يقطعو، كاين اللي بغى يقطعو بالموس يقطعو. يلا ماشي تحية ماما المشاهدين. السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كيف نتوما الحبايب؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين؟ شكرا لكم بزاف على الدعوة ديالكم. شكرا ما يدعي معاكم. شكرا على الدعوة ديالكم والدعوة ديالكم. نصح الله بك. ياك مالك يا ماما؟ شيني انت ما تبكيش. الله يرضى عليها المرضية وهي وعبد العالي كامل بلانتها والديار والله لا يحرم شي واحد من ديك المقام يا ربي يا العزيز الكريم. فرحتي صافي والله الا فرحتي. لا انا ماشي حايسه هيدا خاتم. اجيني باقا تجيني المستحيل. ماما انا عارفه ماما حتى القمر الطريق. يا شنو هي مواقف كنت معاه بالله حتى نمشي. حتى نمشي. وبنتي حنا متساسين بالوالدين ديالنا صلى على النبي. مشاو كاملين. حنيني خمسة الحجات الوالدين خوتي كاملين تبارك الله. واحد صغار مني مشى جاو النوبة والمراة تبارك الله. مشاو على الحجة. خوتي كلهم في انتظارات تسمع على القرعة وديك الشيء. عمتي هي العجوزة ديالي. كلشي صلى على النبي حاج وعاود وعاود وعاود. خوتي كاملين. ايوا الحمد لله يا ربي. باقي ندير مشى ديال نبيع بونا المراري الله يرضى عليها. امين يا ربي. الله يلحق كل واحد. امين يا ربي. كل واحد لا يحرم شي واحد اللي في قلبه شي حاجة الله يلحقه به. امين يا ربي يا الحبيبي. يلا ودعوا معنا نمشيو بسلام ونجيو بسلام وحنا ندعوا معكم الله تعالى يكتبكم كلكم. امين يا ربي. الله يسهل على الجميع. الله يسهل على الجميع. ما كان لا اي واحد. المهم الحبايب ديالي دابا جبرتوني غنعدل الطابله. شوف شوف حمد علي الطابله باش نزلنا نتغداو. ها ولا يلا شوط راسك يلا. انا واجد. انا بوصاج شوية. شوف قل السلام عليكم، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين صحة لاباس مزيانين فرحانين شطانين. المهم انايا موجد راسي دابا. شوف قل من المعتمرة الجولة عندنا ان شاء الله اللي غنمشيو للعمرة. قل من جدي وجداتي وعمتي قل لهم خالي المختار الراجل د عمتي. ايوا واش ان شاء الله قل لهم باش نكرموهم ونفرحوا بهم ان شاء الله. قل لهم اللي انا دابا قربوا يمشيو للعمرة. قل لهم انا فيا النعاس. قل هو فوقاش ناض؟ هو ناض بكري تبارك الله. شي واعرة هنا. شنو هادشي؟ هذه الكيكه صغيرة. هذيك الكفتة. هذه الكفتة. كفته. ديال الدجاج. راه شي وصال. هذا شي شي تبارك الله. والتعلم تبارك الله. كفته تبارك الله الثومه. كبده. تبارك الله يا هادشي واعر. صلى عليها. ها؟ الله صلى عليها. شفتها الفران وتشوفها. الله يعطيه الصحة. شنو هنايا؟ هذه كتبان لي الكفتة والدجاج. لا لا بلا ما نفتحوه باش تبقى ديك السخانه دايرة في قد لي طايح ضربها الصباح. طحني. تقي اخي حنا كبدنا كيف ماشي مصالح. ياك كبدا الشمس هاك المطر باقي على راسك. نضل الشينوات. دابا جيت نعمل الرفيسه. كنرحب بنسابي خالتي صافية وعمي عبد السلام ونسيب المختار واختي فاطمة عاوتاني. تحية ديالي قبل. ياك كنرحبوا بهم عاوتاني، نهار كبير هدايا وان شاء الله. كثر خير. امين. الله يزيدكم نهار خير والله. اللهم امين. الف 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 مرة بالزوج، الله يرضى عليكم. اللهم امين نسيبه، شكرا. يكون بصله خاطر ما يكونش واعي الماء. دابا الحبايب ديالي هادشي كله يطلع على وجهي ما على وجهي منه. تبقى لي خدامه في الشغل. خصني دابا نقول لي براو طيح 7 كيلو. وانا نقول مزيان ورجعت واعرة، كنت واعرة ولكن دابا بديت. لا ما فيها يعني نضعف. هي الفرحة عجبها شي واحد يقول لها اضعفت. والله. ماشي العقلة ديالها هي اللي قلت لها صححت. هي اصلا واعرة والله، ما كان زعما فيها شي حاجة كبيرة زعما. كتعدى للمورا. ما كاينش باينة غليظة. هي الصلاة على النبي عليك ما واعرة، ولكن دابا بتزيد. هذا الكاف نساو الكتاب. والله الا واعرة. انت كي عندك الكتاب سحاب لي شي عندك الكتاب. صاحبك تريني عندي، حنا نتريني بلا تريني. خلينا نتريني بلا لاصال. بلا لاصال. صافي دابا هانتي صحابكم وبزاف ماشي بزاف، عجبكم الله. صينية كبيرة بزاف. صينية كبيرة راه عرفتي هذه باش تكال، هذه خصها جوج المقالات باش تكال. ما مجلس واحد ما ياكلاش. لكن المرقه جات واعرة. مرقه خاطر ما بغيتش عدد مرقه خفيفة. عمر جوج طوجنات فيهم الحلبة وجوج فيهم العدس. هذه حيده من هنا واش مالها؟ دابا ولا دابا؟ دابا صحتك هذه الذهب. الصينية حتى كذا هذيك الذهب اختي غناك الله. ذاك فاطمة هذيك الذهب غناك الله يا الحبيبة. صحيح يوصل الواحد قدر يوقف. اي دابا ما الذهب عزايم. كاين شي حاجة شحال هذه رخيصة وفاز بها شراها. ما يوقف. شحال هذه الناس كيشريو الذهب، كالذهب ساوي 30000 فرنك. اللي شرا شي حاجة بديك الايامات الذهب وتبرع بالذهب مع راسو فاز به. دابا عرفتي الا مشى اللي عنده الذهب بزاف ومشى يبيعو هي الفلوس يشبر. ولكن صراحة بالنسبة للمراة اللي عندها الذهب بزاف وما كتستعملوش كامل، من الاحسن تبيع فيه النص ننفع به راسها والنص خليه. والله الا تاخذ 10 عليه. واحد 10 عليه الا ما كانتش كتلبسو. لا الا ما كانتش كتلبسو. وهذه فين؟ هذا البرقوق معسل، وهذه الدهن اللي حمراء الكرموسه. جوج بهم الكرموسه. جوج بهم الكرموسه بصح. حتى الاخرى اللي كحلة الغدان. وعلى ما عملت لنا الكرموس معسل والله. اجي اجي هزو. ما شاء الله. لي لي انا نهزي. ثانية مروة ولا العنية طيب انا لي قندير خلي نديرها. هذا جوج الحلبة وجوج العدس. صوت عندنا. لا انا توحشتهم بزاف بزاف الحبيبي، توحشتهم بزاف الحبيبي ما شاء الله. ها يلا زيد. اكري واخا نعترف. الله يستر اخاي. الا اعترفت ما بقى غدا. طونسي. ماما دابا انا كيفاش قادرة نكمل في الريجيم ديالك؟ دابا انا كيفاش قادرة نكمل في الريجيم ديالك قدام هادشي؟ عادي يا بنتي، عادي عادي عادي. دابا الطباصل شنو غنعملوا فيهم؟ اللي بغى شي حاجة يهز فيها داك الشيء بط هاي خلاص. يلا زيدوا بسم الله. المهم كما كتشوفوا المشاهدين كنعاود نرحب بالنساب ديالي كاملين، مرحبا بهم على الراس والعين. كما كتشوفوا عيطنا لهم قلنا لهم ضروري خصكم تجيو لعنا، غنعمل لكم واحد العراضه قبل ان شاء الله ما يوصل النهار اللي غنمشيو فيه للعمرة، لانه ما بقاش بزاف. خليو لهم واحد الكلمة من نبداو سير نبداو من نسيب المختار. يلا السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين. كنحبكم كما تحبونا وتدعاو معنا، الله يرحم الوالدين. شكرا بزاف، شكرا للنسيب والاختي وصال، الله يطول في عمركم والله يخليكم بالحسنات. وشكرا على المبادرة ديال نسيب، الله يخلف لنا بالمنايله ديال نسيب. امين يا ربي. صحتكم حتى حنا فرحان لكم، اللهم امين النسيب. خلينا اختي وصال، اللهم امين النسيب. مبروك علينا عمي على السلام، وشكرا للمشاهدين اللي دعاو معنا، الله يرحم الوالدين. وتحياتي للجمهور فيما كان، المغاربة فيما كانوا، وشكرا. دابا نقول اختي فاطمة، كما كتشوفوا المشاهدين ديالنا حنا فرحانين بزاف واحد الفرحة اللي ما تصورش، وشكرا لكم على الدعوة ديالكم معنا، والله يسهل عليكم. واللي لا يحرم شي واحد من ديك المقام يا ربي. وفينا واحد الفرحة كبيرة، الله يرحم الوالدين ديالكم، وكنشكركم بزاف داخل الوطن وخارج الوطن يا رب. امين يا رب. دابا ولات نسيبه خليوها هو الاخرين. نسيبه حدا خليوها هو الاخرين. اكو زي عند خالتي الصافية. السلام عليكم مرحبا. انا حامل الحجة ام حلال. فرحتونا الله يفرحكم. امين، الله يطولكم في العمر. الله يخليكم لي، الله يخليكم لي يا كبير. امين يا ربي، امين. الله يزيدكم الخير فخر. امين، عقبه ان شاء الله يا ربي شي حجه ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله عقبه شي حجه عاوتاني ان شاء الله يا ربي. الله يلحقكم واحد. امين يا ربي. ما في النية يا الله. عمي عبد السلام مبروك علينا. الله يبارك. عبد السلام مبروك علينا. ونمشيو ندير المقام انا وانت ان شاء الله يا ربي. الله يطول. والعقبه العام اللي باجي ان شاء الله. ان شاء الله مرحبا بخير والخير طيبة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. نمشيو كاملين بينا ان شاء الله. ايوا دابا شي كليبه الوالد، شي كليبه شي كليبه خفيفة. ايوا اقول انا خليوني عمي عبد السلام مشاو له الكلمة. الوالدين ديالكم سمعونا. امين يا ربي، امين. المهم دابا الحجة والحج الله يطولكم في العمر. امين يا ربي. والله يعطيكم الصحيحة ديالكم جديدة ان شاء الله، ويخليكم ربي فوق راس وفوق راس وليداتكم. امين يا ربي. والله يرضى على وليداتنا كاملين بلا دابدكا. امين. فرش المرضى والله يزيدهم في الخير. يلا بسم الله. تبارك الله. المهم الحباب دابا جلسوا معنا نسابي، المهم قصرنا، ودابا ان شاء الله باش نمشي نوصلهم مع نسيب.